طب قول يا زياد، يعني طب لما انتوا، يعني انا الحقيقه ما اعرفش موضوع الخساره، انا اعرف ان انتوا كسبتوا قبل نهائي ونهائي، كان مظبوط. مباراتين صعبين، بس لما خسرتوا من لوبيس في المجموعات ده خلاكوا حسيتوا ان لا الموضوع بعيد ولا لا الدنيا بص ايه؟ حضرتك، احنا لما بنخسر دي بتبقى علامه ان احنا المفروض في ثغره في الفرقه فلازم نصلحها، فبنقوم دي حاجه حلوه بالنسبه لنا ان احنا نتعلم من غلطاتنا زي ما بيقول. فاحنا الحمد لله من ساعتها كنا بالعكس عندنا امل، قلنا احنا هناخد الطريق الثاني، هنلعب الفرق الاجمد في الطريق اللي هو لما خسرنا اليوبلس طريق نلعبهم ثاني ونلعب الجزيره، صحيح. فاخدنا ده الطريق الاصعب، الثاني كنا هنلعب فرقه بس واحده منهم. فالحمد لله لما خدنا، لما حطينا الموضوع في دماغنا، حطينا تشالنج زي ما بيقولوا كده قدامنا، تشالنج لازم نكسب الكاس، الحمد لله كسبناه. فدي كان بالنسبه لنا الحمد لله حاجه كبيره قوي ان احنا كسبنا بس الكاس. خليني اقول ان هو انت خسرت من هيلوبلس وجيت في خسرنا الفاينل، مظبوط وجيت في الفاينل كسبتها فرق سكور. الحمد لله، طب انت لما خسرت منها في المجموعه كان كام؟ خسرنا فرق جون، يعني حتى خساره بصعوبه خساره يعني مش بصعوبه صعوبه. يعني. كنا ساعتها حتى عندنا مشاكل زي ما قلت لحضرتك، غلطات عرفنا المشاكل فين وعرفنا الغلطات فين وصلحناها، فالحمد لله غطينا الغلطات كلها فكسبنا فرق دبل سكور الحمد لله. طب قول لي يا زياد، يعني انت الترانسفير اللي حصل ده، يعني ان انت تبقى خسران جون وبعد كده تقابل نفس الفرقه في الفاينل. بص احنا بتوع رياضه، الطبيعي ان انا اكسبهم فرق جون اتنين زي ما هم كسبوني، مظبوط. انما عشان اكسبهم كان 8 4 صح؟ 8 8 4 4. مظبوط. لا الموضوع انا مش مصدقه، انا هنا علقت عليه حتى في البناء، الموضوع مش راكب معايا، يا اما احنا متفوقين جدا، دي حاجه الحمد يعني لله، احنا الحمد حاجه لله يعني، واللي يدل على صحه وجهه نظري دي ان انتوا في الجزيره كسبانهم 10 4 10 4 مظبوط. صح؟ الجزيرة يعني الماتش اللي قبله على طول كان بيوم، حتى احنا لعبنا الزمالك الجزيرة اليوبلس بعد بقى 3 ايام ورا ثلاث بعض ايام ورا فرقتين ما ريحناش محترمين يعني، جدا، حتى بجد الثلاثه ثلاث ورا ايام بعض ورا بعض زمالك وثلاث فرق جامدين وجزيره واليوبلس وثلاث مظبوط، ايام ورا بعض. فرقة ثلاث فرق محترمين جدا وقدموا ماتشات كويسة جدا، بس احنا الحمد لله كان التوفيق معانا اكتر وكنا الحمد لله. تعبنا اكتر فربنا وفقنا.